الخوت، بالنسبة لهذا الفيديو فراه فيديو مهم بزاف. واش الخوت، السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا الخوت فيديو مهم وبزاف. هذا الفيديو هذا بالنسبة ليا غيكون خارطة الطريق بالنسبة لهذا ال concept هذا اللي غادي نبدا فيه، وانا متاكد بانه هذا الفيديو هذا غتكون فيه بزاف نتاع ال value، donc تبعوه وسمعوه من الاول حتى الاخر. هذا ال concept هذا اللي باغي نبدا فيه غيكونوا فيه فيديوهات فقط بالصوت، بمعنى انه داك الفيديو ما غاديش يكون animé. ودابا علاش باغي نبدا هذا ال concept هذا؟ هذا ال concept هذا باغي ن remplacer فيه المثالية بالاستمراريه، بمعنى انه غنستمر وغنبقى ندير هذا النوع من هذه الفيديوهات، وغادي نحاول انه ما نكونش مثالي في هذه الفيديوهات، بمعنى انه غادي ندير فيديوهات اللي غنهضر فيهم بلا سكريبت وغنكون spontané وغنهضر فيهم على مواضيع مختلفه، لانه كاين في راسي بزاف ديال الافكار وكاين بزاف ديال المواضيع باغي نهضر عليهم. وهذا ال plan هذا ديال المثالية تكون واحد ال background، يكون واحد ال setup، يكون واحد الميكرو، تكون واحد الكاميرا، هادو كيخليوني انني نبقى مقيد وما ندير حتى شي حاجه، ما ندير حتى شي حركة بهذا المعنى. داكشي باش قلت مع راسي غنبدا ندير فيديوهات فقط بالصوت وما غاديش نحاول نركز على دوك الاشياء الاخرى اللي هما الصورة والجودة وداك التخربيق كامل. غنركز فقط على انه نكون spontané ونهضر على مواضيع وافكار متعدده، ومع الوقت الامور غادي تتحسن. مع الوقت انايا غادي ديك الساعات ن upgrader وغادي نحاول انني ن improver من المحتوى. هذا الفيديو هذا الخوت غيكون على الكماليه او المثاليه، la perfection. الكمال لله، حنا كاملين عارفين هذه القضية هذه، ولكن في الحياة اليومية ديالنا ملي كنبغيو نحققوا شي حاجة ولا نبغيو نديرو شي حاجه، لا سواء كانت عندها علاقة بالقرايه ولا بال sport ولا باي حاجة ولا بشي مشروع صغير ولا باي حاجه، فكنبقاو اننا كنقلبوا على الظروف المثالية باش عاد نديرو ال actions، باش عاد نديرو واحد الخطوات، وهذا مشكل. انا شخصيا في هذا العالم تاع ال content creation، في هذا العالم تاع صناعة المحتوى، من 2019 منين بديت، في التالي نتاع 2019، وكنت ديما ما كنستمرش، ديما كنبدا وكندير واحد الفيديو ولا جوج وكنغبار واحد المدة وكنعاود نولي نرجع. ما كانش عندي الاستمراريه، وكان تقريبا المشكل اللي كان كيخليني انني نحبس وما نستمرش هو هذه القضية ديال المثاليه. بطبيعة الحال كانوا بزاف ديال العوامل، ولكن هذا العامل هذا نتاع الكماليه والمثاليه، كنت كنبغي ندير شي حاجة اللي تكون vraiment perfect، تكون شي حاجة مزيانه ومثاليه، لا من ناحية la qualité نتاع الصوت، la qualité نتاع الصوره، اي حاجة كنت كنحاول انني نديرها مثاليه. الشيء اللي كان كيخليني انني ما نستمرش وكنحبس، لانه كنقول خلي حتى ندبر كاميرا ولا خلي حتى نشري ميكرو اللي يكون الصوت ديالو مزيان، وهكا كنت كنحط قدامي واحد les obstacles، واحد المعيقات اللي كتعيق ال actions ديالي. واللي بغيت نقول لكم الخوت من خلال هذا الفيديو هذا، الا كانت في بالكم شي فكره، شي حاجة باغيين ديروها، ما تبقاوش كتساينوا الظروف الملائمه، دير ال actions ومع الوقت هذيك الظروف غادي تجي. مع الوقت ديك الظروف انت غت créer، هذيك الظروف الملائمة انت غتخلقها. وكيف ما كنعرفوا فراه كاين شي حاجة اللي سميتها l'effet accumulé. الا بديتي بواحد الحاجة كديرها كل مره، واخا تكون ديك الحاجة كديرها بواحد النسبة قليله، نعطيو مثال على قراءة الكتب، الا كنتي كتقرا كل نهار صفحه، ماشي هي ما كتقراش كاع. ديك القضية ديال انك كتقرا كل نهار صفحه، راه 3 شهور 4 شهور غتلقى راسك قريتي كتاب، في حين الا ما كنتيش كاع كتقرا لا صفحة لا جوج لا ثلاثه، فراه غيفوت عام وعامين وغتلقى راسك ما قريتي حتى كتاب. donc كاينه شي حاجة سميتها the compound effect، وكاين كتاب على هذه القضية هذه اللي سميتو نيت the compound effect. الا بغينا نقولوا بالعربية شنو هي؟ التاثيرات المتراكمة ولا شي حاجة بحال هكا. المهم قلبوا على هذا الكتاب هذا، راه كتاب خطير صراحه. وهذا ال plan هذا الدراري كينطبق عليكم حتى نتوما. انا متاكد بانه غتكون شي فكرة م déranger ياك، شي فكرة عندك في راسك باغي ديرها من شحال هادي، من 2020، من 2019، من التالي نتاع 2019 منين بدات كورونا في الصين، كاينه شي فكرة في راسك، شي حاجة م déranger ياك باغي تبداها، ومن ديك الساعة حتى لدابا احنا في 2025 ومازال ما درتيهاش. كدير واحد الخطوات وكتولي كتحبس، كدوز واحد المدة وكيتنادم معاك الحال، وكتولي كترجع عاوتاني وكدير واحد الخطوات وكتولي تحبس. بمعنى انه كاين واحد الحاجة اللي سميتها غياب الاستمراريه. وهذا المشكل هذا غيكون عندك que ce soit في القراية ولا شي formation كتبداها وما كتكملهاش، ولا شي sport كتبداها وكتديرها لواحد المدة معينة ومن بعد كتحبسها، ولا المهم كاين بزاف، ولا شي business ولا. المهم كاين بزاف ديال الحوايج اللي غتكون كتبداهم وما كتكملهمش. وعلاش ما كتكملهمش؟ لانه ديما كتبقى كتفكر بانه ما غندير هاد الحاجة حتى غنكون واجد، حتى غنكون في ال mood نتاعي، حتى يكون عندي ال moral طالع، حتى غتكون هاد الظروف هادي متوفرة، وفي التالي كتلقى راسك ما درتي والو. داكشي باش خص الانسان يتخلص من هاد وهم المثالية اللي انا كنعتبرها وهم. شنو غنقول لكم الدراري دابا؟ شكرا لكم على الاستماع لهذا الفيديو هذا، وماشي مشاهده لانه ما كاينش مشاهد في هذا الفيديو هذا، هذا فيديو صوتي فقط، فيديو بالصوت بدون صوره. نتلاقاو في الفيديو الجاي الخوت، وتهلاو في راسكم.